وي كلا محمد كي داير؟ الله يودي تخريتي فاشي محمد. واش باغي تخربق البلاد؟ واش باغي تطيح لينا المسؤولين ديالنا؟ الله يهديك، واش باغي ترجع لينا البلاد 100 سنة ضوئية الى الوراء؟ هادشي بزاف اللي كدير فيها السي كلا. شوف والله ما بغيت والو من غير البلاد تمشي مزيان في هادشي. والمهم السي باسو، شوف الله يجازيك بخير، هادشي اللي كدير فيه راه غادي نوقفوا لك السلسلة. جمع راسك معنا، جمع راسك معنا السي كلا. ونعمتم ونعمتم. التلفزة المغربية ستقاطع باسو على وديت هذا المحتوى ولا هذا ال contenu اللي دار في اليوتيوب. انا غنمشي معكم لابعد نقطة الاخوان. السي كلا باسو عرى على الواقع، عرى على ما يدور في المجتمع و les coulisses، وهو كالا وعنده السلكاله اللي كيعطي هذه الاوامر وكيعطي هذه les ordres هادو الاخوان. السلكاله ديال باسو هي سلسلة كوميدية سوداء ساخرة عرات على الواقع اللي كيعيش فيه المجتمع المغربي، باك صاحبي الزبونيه المحسوبيه ودهان السير والسير وسلطات الهاتف، بان جميع الاغراض ديال المواطنين كتقضى في الهاتف. تقدر تكون قنينه ديال الخمر محطوطة، تقدر تكون قصاره، المهم ذاك المسؤول كيقضي المهام ديالو بدون اي حس مسؤولية. فبرافو باسو ديال سلسلة كذا.